السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم، وحشتوني جدا جدا جدا. كل سنة وانتم طيبين وبألف خير وعيد مبارك علينا جميعا إن شاء الله. النهاردة بقى بإذن الله هنعمل مع بعض الكيك اليومي بكل سهولة. هنعمل كيكة سهلة وسريعة في الخلاط. الكيك هش واسفنجي وخفيف وطعمه في منتهى الجمال. طبعا انا عاملاه بالسمك دوت. لو حابة تعملي بسمك اكبر من دوت بتصغري الصينية شوية. قطعة كده من الكيك جنب كوباية شاي الصبح، مش قادرة اقول لكم طعمها حلو قد ايه. الكيك خفيف جدا وهش، والمسامات بتاعته مظبوطة، مفهوش فراغات كبيرة، وطعمه حلو قوي، والسكر بتاعه مظبوط بالظبط. نلتزم بالخطوات والمقادير وان شاء الله يطلع معاكم احلى كيك يومي اسفنجي وهش زي ما انتم شايفين. يلا بينا نسمي بسم الله ونبدأ في الطريقة بتاعتنا على طول. بسم الله. اول حاجة احنا نحضر المواد الجافة، ولازم الدقيق يتنخل كويس قوي. معايا كوبايتين من الدقيق متعدد الاستخدامات. هحط عليه كيس من البيكنج باودر او الكيك شيف، وذرة بسيطة جدا من الملح. بس كده، هي دي كل المواد الجافة. بس الاول اقلبهم مع بعض كويس. في شفشق الخلاط احط فيه 3 بيضات بدرجة حرارة المكان. كل حاجة انا مستخدماها بدرجة حرارة المكان. 3 بيضات، عليهم طبعا كيسين من الفانيليا سايلة او بودر، بس انا بفضل البودر اكتر. وبعدين احط كوباية من السكر. يفضل ان السكر يكون ابيض لونه فاتح عشان الكيك يطلع فاتح ما يطلعش غامق. ومعايا كوباية وربع من الحليب. الحليب يبقى دافي زي دمعة العين، ما يبقاش سخن بيغلي ولا يبقى بارد. بيكون دافي زي دمعة العين كده. كوباية وربع من الحليب وكوباية الا ربع من الزيت، والزيت برضو يكون لونه فاتح وريحته حلوة عشان الكيك يطلع فاتح. هحط بقى خليط المواد السائله بعد ما ضربته كويس قوي في الخلاط على خليط المواد الجافه، واقلبهم كويس قوي قوي مع بعض. صينيه مدهونه زيت ومتغلفه بالدقيق. الصينيه دي مقاس 26، اللي هي الصينيه الوسط من طقم الصواني دوت. وبعدين احط خليط الكيك. طبعا خليط الكيك يا جماعه بيكون وسط، لا هو تقيل ولا هو خفيف. طبعا التسويه دي اهم حاجه. بدخله فرن ساخن مسبقا على درجه حراره 180. فرن ساخن قبل التسوية ب3 دقايق بس. الناس اللي بتقول انا بشغل الفرن قبل ما ابدأ في تجهيز الكيك، او الناس اللي بتقول بشغل الفرن 10 دقايق، كل الكلام ده غلط. الكيك يا جماعة لو دخل على فرن ساخن قوي، يعني على درجة حرارة عالية، او الفرن ساخن، الكيك كله مواد رفع، هتلاقي الكيك عالي ومن جوه ما استواش. خلاص، هتلاقي الكيك اخد لون مغمق من بره كده، ومن جوه هتلاقيه لسه عجين. يا جماعة الكيك بيدخل على درجة حرارة هادية جدا، 170 180. وبعد نص ساعة هتبدأي ان انتي تختبري الكيك. بتحطي سكينة او خلة كده في النص. لو طلعت نظيفة يبقى الكيك استوى وزي الفل. بنبدأ ان احنا نطلعه. شايفين شكل الكيك عامل ازاي؟ الكيك هش جدا وخفيف واسفنجي. كيكه فلافي خالص، يعني وحده الكيك كده ملهاش وزن اصلا. حلوه قوي قوي، متاكده انكم لو جربتوها هتعجبكم. شايفين شكله؟ ولو انتوا عايزين سمك الكيك اكبر من دوت، بنصغر الصينيه شويه او بنضاعف المقادير. شايفين بقى الكيك عامل ازاي؟ جربوه، مستنيه رايكم فيه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. مع السلامه.